السلام عليكم حبيباتي، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ بخير الحمد لله. خواتاتي جيتكم اليوم بهذه الوصفة، الوصفة الجميلة الشهية. شوفوا كي راها دايرة بديك الورده الحمراء، يا لالا ويا لالا، نوضوا ديروها. هنايا عندي الكفتة دوك درت لها les épices وديرتها des boulettes ونقليها، نقليها مليح يدخلها الطياب مليح مليح. ايوا كيما راكم تشوفوا خواتاتي، وهكا ونقلعها زعما كي طيب نقلعها ونخليها على جهة، نوخرها على جهة. وهذاك الزيت هنايا عندي شوية زيتون، انا ما ياكلوهليش في الدار، قلت نديرها على حسابي. شوفوا هنايا البصل، هذاك الزيت تاع الكفتة ما تقيسوهش، ديروا فيه البصله، قلوا فيه ديك البصله باش تعطيه البنه تاع الكفتة. كي تتقلى مليح ديك البصله ديروا لها les épices تاعكم. وقلوها مليح. ان شاء الله تكونوا خواتاتي تكونوا بخير. ايوا بعد ما تتقلى لكم هذه البصله، درك شا غادي نديرو؟ درك نزيدو عليها الزيتون، واه نزيدو الزيتون. ايوا نزيدو داك الزيتون. انا كان زيتون حب، mais انا قطعته درته effilé. قلوا داك الزيتون مع البصله كما راكم تشوفوا خواتاتي. وبعد ما يتقلى لكم الزيتون مع البصله، زيدوا هاد المغرف تاع الفرينة باش هذيك المرقه تاع الزيتون تجي خاطره وتجي شابه، ما تجيش غير الماء، ما تجيش ميها هكا غير الماء وزغاريت، تجي شوية، تجي ثقيلة شابه. ايوا هذه هي، ونخليكم خواتاتي مع الوصفة. هنا بعد ما طاب لي، شوفوا كيخرج ما شاء الله. وهذاك ال papier cuisson ما يلصقش parce que انا شمخته قبل ما نديره في ال moule. شمخيه كيما هكا، عجنيه مليح وفرشيه في ال moule باش يجي يدي la forme تاع ال moule. شوفي هنايا تقلعيه facilement، ما يلصق ما والو. الا خفتي اختي ديري شوية زيت وطليه بال pinceau هكا. شوفوا ما شاء الله، وصفه شابه présentable. ديريها بالبطاطا، تقدري ديريها بالدجاج، تقدري ديريها بالروز، كيما تبغي. تقدري ديري الروز كيما هكا وفي الوسط ديري كفته ب la sauce، تجي شابه تاني. شوفوا ما شاء الله. يجي هكا البطاطا تجي هكا وتجي الكفتة في الوسط. même كيما هكا ديريه باللحم تاع الدجاج يجي كي le roulé. والروز تاني ديري له هكا، تفرشيه في ال moule وديري في الوسط كفته ولا وتزيدي الاخر، وكي تقطعيه يجي شباب تاني. وهنا درت هذيك المرقه تاع الزيتون، جات ثقيلة وبنينه. وهكا نوعو خطرات، كل خطره نديرو كاش حاجة، كل خطره نوعو شوية. ياكو عارفين الكرش كاع ما تشبحش، mais الله غالب خاصنا نبدلو، خاصنا كل خطره نخلعوهم شوية، نديرو لهم حاجة نفرحو وليداتنا، نفرحو رجالتنا. وهنا شوفوا انا زوقتها بديك الوريده الحمراء. لا لا شوفي هذيك حبه تاع طوماطيس قشرتها هي ودورتها ودرتها ورده. ايوا هذا مكان باش هكا العين تاكل قبل. شتو des fois العين تتشهى على كي تشوفيها هكا تعجبك الحاجة، surtout كي تزوقيها. وهذه هي خواتاتي، وهذا هو هذه الوصفة، وان شاء الله تكون عجبتكم، وان شاء الله تفرحوا بها. والى وصفه اخرى ان شاء الله، مع السلامة.